اختي العزيزه اخويا العزيز. سي جوست ان بتي بارتاج. يعني قلت لك سوا نو برون با دي كون سوا نو برون با دي كون. عندي عمي في عمره 80 سنه، يعني يخرج يحب المارشيات، يروح للسونتر، هبط للجزائر عاود ولا فرنسا، يعني سون بروبليم سون بروبليم. بدا يعني نقول لك عام والكوفيد يكزيستي، بدا يعيا قال لك ادوني سبيطار، ديناه المستشفى، قارداوه شدوه قال لك عصبنا عنده كايو في الدم تاعو، لازم يريح شهر. معليش ريح شهر يا اخي العزيز، تو سول دو سا شومبر، تو سول وحده، و نافي با الدروا دو لو فوار، يعني ما عندناش الحق باش نشوفوه. اموا عيط لي في التليفون قال لي يا اخي عندي نيفي راه يوجع فيا، قتلوني بالتيست تو لي 5 جور يباس، زعما يديروا له تيست تاع كوفيد. قال لي عييت حتى الدم خرج. قلت له يا عمي اصبر مازالك 3 ايام تخرج، يعني ستي بريفو، يعني يسور الماردي هذا اللي جاز يعني يوم 3 بدا هذاك اليوم يكح، سبحان الله بدا يكح، كح شويه كيما مداري، يعني هاك دي فوا تكح دي فوا كاش ما حكمه دو برده كاش ما معليش. قالوا له نو لازم نديروا لك تيست اوبليغاتوار، راك تكح اون سي جامي. داروا له تيست يا اخي العزيز، قالوا له عندك الكوفيد. قال لك ما قعدوش ما با زوج دقائق رفدوه داوه لاصال، يعني داروا له تيست زوج سوايع خرج الريزولتا 12 خرجت يا خوتي. صح سي ما با هما يقولنا 24 اور 48 اور، ماني فاهم والو انا صراحه. داوه لاصال، انا قلت نرفدو شويه تيزانه وشويه سيترون باسكو سمعت يكح، شويه جو ميال، وقلت انايا باش يشرب شويه، ورحت ما خلاونيش ندخل. يعني كوم سي ان انترفون، يعني تصوني تخرج، وخرجت لي وحده قلت لها اسكو جو بو بارلي افيك كيلكان، خرجت لي واحد المراه يعني سامبا ما شاء الله، قلت لها سي كوا سيت استوار، قالت لي عنده الكوفيد. ايه قلت لها مي كيفاش يجيه الكوفيد وهذا جامي جاه برا، يعني يجيه يعني يعني في لوبيتال. قلت لها كيفاش مرض وهذا يعني في السبيطار وحده، يعني هو وحده يعني تو سول اون بليس دو سا اون نافي با الدروا دو لو فوار. قالت لي جو سي با بوتيتر كاش الناس جايزين في الكولوار، يعني الناس جايزين في الكولوار، المرضى عطاوله. نضحك انايا قلت له يعني هذا الكوفيد هذا دوك ولاد il a des pieds، يعني il a traversé tout le couloir، il a trouvé la chambre تاع mon oncle ودخل. يعني راك تمسخري بيا انت. قالت لي هاك جو سي با، قلت لك راهي تمسخروا بينا خوتي. قلت لها سوا يا اونتر فو كي لي مالاد. شافت فيا قالت لي جو سي با، يعني elle était pas inquiet، يعني comme si rien grave. Elle sait pas, يعني même elle, peut-être elle est malade, comme si elle sait pas, يعني y a rien grave. Et depuis le temps, il nous casse la tête, on est dans une guerre, وهي comme si elle était pas inquiet. قلت لها مي سي كوا لو بروبليم، قلت لها واش هذا المشكل هذا تاع لي 5 جور vous passez le test، علاه vous passez tous les 5 jours un test. قلت لها قالت لي سي اوبليجي، قلت لها سي با اوبليجي، سي با اوبليغاتوار، هذه وحده بلوس il est tout seul. قلت لها سوا راكم تبعتوا لي ستاجير تاعكم، يعني سيو في عمي، يعني عمي اللي ديفيني كوم اون بتيت سوري، راكم تسيو. شافت فيا يا خاوتي قالت لي جو سي با. Et j'ai vu avec son masque, يعني elle avait un masque avec ses yeux, comme si elle me dit c'est pas de ma faute, moi j'ai rien fait, c'est mon travail. Donc là je comprends tout à fait que vous faites votre travail, mais sache que راك تبيعي، يعني vous avez vendu votre cerveau, votre logique، والراهي الانسانيه تاعكم والراهي هذه ما فهمتهاش يا خوتي صراحه، ما فهمتهاش. كي قلت لها راكم تبعتوا للستاجير باش يتعلموا في عمي، دارت لي هاك بيديها، يعني كلي سي با دو فوت. يعني شحال كامل واحد كيما عمي، شحال دوك راهو داوه، يعني كنت تاع كوفيد رانا نستناو، قال لك ديمونش هذه يخرج، الله اعلم. انا قلت لهم خرجوه يجوز الكارون تاعو، يعني ما عنده حمى، لا تو هذيك تاعو راحت، يعني ديتو المياه شويه سيترون شويه انتزان راحت،
ما عنده يريسبيري سوبر بيان، داروا له الماسك، قال لهم نحاه لهم، قال لهم جو فو با سو ماسك جو ريسبير سوبر بيان، داروه له بالسيف. ما عندوش حما لي سونتوم كاع ما عنده والو. فوالا يا خوتي، انا نقول مي كوزان سوفي فوتخ بير، فوالا سي ما يخرج ديمونج هادي روحوا خرجوه باسكو راح يموت في السبيطار. يعني غلقوا لي ريستورون وغلقوا لي بار باش ما شوبيوش يعني الكوفيد، يعني دوك مام في السبيطار يجينا الكوفيد. اما سي كوا البروبليم هذا، وراه البروبليم هذه يا خوتي. زوج تمتي بارتاج، وما نسيتكمش على ليستوار تاع عيسى ويحيى. اصبروا عليا بلوس، الوقت ما كاش، الخدمه المرض هجري وجري. سمحوا له اسرافيل ما تزعفش مني، على بالي نتايا راك مقلق. وسلام على كل ميزابوني خاوتي. il faut qu'on se réveille. يعني normalement احنا il nous faut juste 8 heures de sommeil. يا وحده رانا راقدين دي زاني. on va se réveiller quand الله اعلم. اللهم لا علم لي الا ما علمتني يا حبابي. ما كانش مرضى صعيبه وكي عاصي والدين، خايف من الكورونا والسمر اللي فيها. ما كانش مرضى صعيبة كيما الحسد والغيرة، نميمة وثمان شيرة، هاهي العلال كبيرة.